كنجي ليه ديما، ديما كنجي هاد البلاصة كيكون صافي هاد الواد. دابا راه ما عرفتش مالو ما دايش، راه كان دايش. شي الدنيا راه باقا خضرا هنا، راه وقت الحصاد دابا. شوف هنا الدنيا كي دايرة هنايا، حيت باقي الماء شوية، باقا الدنيا خضرا تبارك الله. ولكن راه موالف يكون الماء، راه يكون الماء حتى لهيه، ديك البلاصة راه كتكون عامرة ما. دابا راه الجفاف يا رب السلام. اللعيبة طاحت. ديالنا نديو معانا. صراحة القهيوة الخوت كطلع زوينة فهاد شتي دابا راه ما تحرقاتش ما والو الخوت، ما درنا الفاخر درنا العواد كانوا غيتحرق، كانت غتحرق. دابا راه غنحركو الخوت، نحركو. درت غير واحد شوية ديال السكر، شتيها مبغيتش نقوي السكر حيت هاد النسكافيه هي كتكون دايرة شوية، كتكون حلوة. شوفوا هاد القهوة كي غتطلع، واش قهيوة ولا ما قهيوة. الصراحة ما نكذبش الخوت، كانت قهيوة زوينة راه غنقول لكم قهيوة زوينة، ما كانتش قهيوة زوينة راه غنقول لكم راه خايبة. عطاك الله الصحة وليدي، عطاك الله الصحة. بحال دوك اللي كيكونوا في البحر الخوت، واش بحاله ولا ماشي بحاله؟ ترى غنطلع بحاله. تفرج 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 الكشكوشه كي غتولي، وتتفرج ليا مع راسك، تتفرج وشوف الكشكوشه. نعم سيدي، الله تبارك الله. والله حتى غنطلع هاد الكشكوش. انت شنو يا خويا؟ ترى كابيتشينو هذا نص نص كبيرة هادي بدرهم. انا خوت شي كي كانت في الاول ياك، عقلوا عليها كي غتولي. تبارك الله الاخوان، تبارك الله على قهيوه. باقي ما داكتش، ولكن المذاق هو اللي غيقول لي، هو اللي غيحكم لينا. والله ما يمكن بالله، ترى تبارك الله. واعر واعر. انا في القهوة مازال الدك اللي غنطلعها واعر ان شاء الله. هذا هو يدينا معنا في واد القنار والخوت على اتاي يطلع فيه. الصراحة واعر واعر، واحد الدكة واعر. اليوم معنا الخوت ناخدو شي كاميرا ان شاء الله، نشوفو شي حاجة الاخر. دابا الخوت راه بتليفون قادي الغرض، الصوت واخا ناقص. خدينا مايك، خدينا واحد الميكرو تخسر لينا. هذه هي الحياة، هذه هي الحياة. الحياة كاملة تجارب ومراحل وبزاف ديال الحوايج. كتشوفوا هذا تقولوا تبقى كيراجع، ولكن الخوت لا ما راجعتيش واحد 10 المرات اما كما طلعش لك هاد الكشكوش هادي. هادي والله ما غطلع لك هادي. شوف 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 شوف، نزيد اخر مرة، هذه اخر مرة. كابتشينو تبارك الله على روايح. دابا نمشيو للمكان عم سيدي، سيدي ندوقو القهيوان عم سيدي. بسم الله. باقي ما دقتش، دقتها الكشكوشه الخوت باش نحطها. وين الصراحة ما نكذب عليكم ما والو، والله حتى قهيوه. شو راه قهيوه الخوت كداير؟ ترى تبارك الله واحد شوية مسوسه، نزيد فيها السكر، نزيد فيها واحد شوية السكر ولا بلاش؟ بلاش، نزيدو في باباها السكر. خويا راه جبناهم سخان الخوت من الفران. نزيدو فيها واحد شوية السكر، نزيدو فيها واحد شوية السكر الخوت. عرفت فين هو هاد السكر هذا؟ راه ما عرفتش مالو مداير اسم. ها هي درنا شويه، حرك حرك حرك. دابا نردوها تسخن واحد شويه، راه بردات ما بقيتش كنراجع. اخر باقي شاعل. نعم سيدي. وال اي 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 اي، حامية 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 الخوت. وا وا وا، غيطيح غيطيح. وترى سخون هادشي، ترى طيب هادشي يا الاخوان. انا نعم سيدي. ايوا شوف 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 تبارك الله شوف. ولكن الطواجين الخوت اللي غنطيبو ان شاء الله يكون سوبر. السلام عليكم، الله يحفظك عمي. اجي تشرب قهوة، اجي تشرب قهوة. مرحبا بك، الله يحفظك. تبارك الله الخوت عنده صراحة عنده خريطات زوينين. تبارك الله الخوت هذا، تبارك الله الخوت هذا السردي هذا تبارك الله المليح. نعم سيدي، كاين ما ياكلو هنايا الدراري، الدنيا خضرا خضرا. تبارك الله. تخصص شي حاجة الماء ولا شي حاجة، الكوري راه هو هذا. يا دي الدار عندك هنايا؟ انا خدام موليه، خدام. الله يحفظك. سمعت؟ خاص شي حاجة خبز ولا شي حاجة الماء ولا شي الله يحفظك، الله يحفظك. سير عندي. يعطيك الصحة. ايوا. ايوا ولا لا؟ الله يحفظك. الصحة والراحة. يعطيك الصحة. الخرفان هادو ديال العيد؟ ماشي ديال العيد هادو، هاد الخرفان هادو ديال العيد الكبير ديالك غيوليو تبارك الله. كيجيب لك جميع الصرف هذا اللي كيزيد درك يعيد مخايط، اللي كيزيد درك هاي الله يزيد كاع يعيد. دابا هادو من هنا للعيد تبارك الله يوليو قدام قدام. عنده بعيد كبير عندنا اخر كنعزلوهم كندخلوه العلف. العلف والدواء. عنده ورا خرج منا 80 خروف. تبارك الله. باع 80,000 في العيد بشهرين، باع 80,000. من 10 مليون. الإخوان الدراج الله يعمرها دار الله. بقى كيعاود لي مسكين على الحياة ديالو، الناس اللي خدام معاهم هنايا مسكين. قال لي خدام معاهم شي، قال لي خدام معاهم شي 40 عام دابا. قال لي ملي كانت عندي 12 عام وانا خدام معاهم. قال لي خرجت من الدار عندنا، قال لي وتلاقيت مع هاد الناس وخدمت معاهم. قال لي دابا راه قالوا لي مساكن غير ريح نعطوك 60 70. قال لي ولكن انا ما نقدرش نريح، قال لي حيت ولفت هادشي. قال لي الخرف تبارك الله، قال لي بالعيد راه يخرجوا الملايين عرفتي، ولكن عاد شحال عاد مربهم ما شاء الله. بقى كيعاود لي على وليداتهم مساكن عندو جبنيات برا الله يسهل عليهم، وحده في اسبانيا وحده الاخرى في المانيا. شو تبارك الله كاين شحال، شو هنا راه قال لي راه كاين هنا كاع هنايا، قال لي شي 80. صراحة ما بغيتش نصور الخوت، ما بقى فيا صاحبي داك السيد الله يعمرها دار. صراحة قال لي جي عندي تبغي شي حاجة، خاصك شي حاجة ولا شي خايبة جي عندي هنايا الكوري زدت اللبن اللي بغيتي الله يعمرها دار. النعيجه تبارك الله. السيد مسكين هو قال لي الناس مهلين فينا، قال لي الله يعمر هذا الناس هادو برا هما اللي حاضين ليهم، حاضين ليهم هاد الكسيبه ديالهم تبارك الله. كتشوفوا الخوت الطريقة راه ناشفة للهدا الصراحه. الخوت العويفي راه غير كيشعلها، ما كاينش دقيقة دقيقة بالحساب. كيقول لك انا معاك، والله الا كيقول لك انا معاك. دابا الخوت راه غنمشيو نقيو الخضيره، نوجدو المسائل، نغسلو الطويجين، عاد نجيو نردو فوق هاد العويفيه تبارك الله على مولانا. كاين النعيجات اللي نعطوهم تا هما. تسجل. اجواء رائعة، العيدات حدانا تبارك الله. تحشم لقيت 2 دراهم، والله الا تحشم لقيت 2 دراهم، لكن ماشي مشكل. المهم نقاو الخضيره الخوت، نوجدو طاجين ونرجعو لكم باذن الله. باش كتكون مثلا في كوزينه ولا في الدار ولا شي بلاصة مسدودة عليك، عاد وقيلا كيدوز لك الدموع ولا كتبكيك. هذا الصوت الخوت ما كيتسمعش، ما كاين البرد. سمحوا لي الاخوان وصافي. بحال هاد الغلاض هما اللي نزيدو نرقو هاد الغلاض هادو. نسيت الخوت، نسيت واحد شوية الدجاج كنت جايبو معايا ونسيت معايا هذا الخوت، ماشي مشكل فخير. البصله، بالنسبة للبصله الخوت راه ما حرقتنيش. براك عليها. دابا الاخوان نقردو واحد شوية الربيع. واخا هكاك الخوت الموس راه ما معاونيش، الموس راه ما معاونش. راه تبارك الله ما شاء الله كاين واحد البرد، راه كنت بندير la tente الخوت ولكن كاين البرد بزاف. la tente ما جايبش لها الوتاد ديالها، فكرت شي لا حوايج. الى عجبكم الخوت، عجبتكم هاد البلاصة وعجبكم الفيديو، ولا بغيتو نديرو 24 ساعة في هاد البلاصة نديرو، علاش لا. الا درنا 24 ساعة هنا غنجيبو شي لا حوايج الخوت، نجيبو معنا الضو. الطماطيش هادي. هاد الموس الخوت صغيور زوين بحال هكا تقطع هاد المطيشه. انا متاكد غيطلع. وهاديك الخبيزات خليتهم في الشمس نوض نحيدهم. نكملوا هاد التقطاع ديال هاد المطيشه. والله الا نسينا الدجاج، شو الدجاج نسيناه. 15 درهم ديال الدجاج نسيناه، كان غيطلع طاجين يا سلام. نسينا الطبسيل باش نديرو فيه الشلاضه، لكن هاني الخوت هاني هاني. مرة اخرى ان شاء الله غنجيو مستعدين. البطاطا حتى هي الخوت راه قردناها. اخوان الطاجين كيبان كيشهي الصراحة، صراحة قالتو لي واحد شوية الميل من هنايا. نديرو شوية الزيت دابا. قوي وجات تشحرت. ما يحركش لينا. بقات شوية نديرو بطاطا. قادو الميل. انا تبارك الله ما شاء الله. دابا راه خاصني نزيدو عويدات، العود راه والو، نزيدو العود الاخوان. دابا هادو ما نقربوش ليهم، باقيين خاضرين. ناخدو حنا داك. دابا هادو كرمو الخوت ما غينوض فيهم لا باكور لا والو. الله يجعل البركة الخوت. العويدات الخوت راه كافينا، حتى لا خصونا وراه نزيدو، ما نديروش التدبيره. قلت لكم قبيلة الخوت الكاعد ديال البيض الا كيشعل صراحة الخوت. اوه الحرارة صراحة كيشعل 100%. انا خوت نحطو دابا هادشي يتشحر، وفاش يتشحر عاد نديرو بيضة. دابا الاخوان راه حطينا الطاجين يتشحر شوية، يتقلى شوية، عاد غنديرو بطايطه ان شاء الله نغسلوها، نديرو العطايريه ديالنا. نعم اسيدي، ونمشيو نتكاو في هذيك البلايصه الرائعة، ولا غنتحولوا الخوت، غنمشيو لتحت، غنهبطوا المسائل لتحت. كاينه هاد الليلة لتحت دارت الشمس، نهبطوا الكريطينات اللي هنا لتحت، تما الدنيا باردة، ونتسناو الطواجين ديالنا يطيب على خاطرو ويطيب على حقه وطريقو. خوت سمع الطواجين، سمع. يا سلام يا سلام، تبارك الله. قوي الزيت وقيلا لا مزيان مزيان باش نحرك. والله الا شي بيضات فوق هاد اللعيبات هادو. جاي الخير ان شاء الله، وجايين فيديوهات اللي غيكونوا زوينين ان شاء الله وعائليين ان شاء الله باذن الله. دعواتكم الخوت. نغطيوه. زدنا شوية الزيت. دابا نخليوه يطيب على خاطر الخوت، وندير ليه واحد شوية الميكا. ورانا خوتي راه هبطت لتحت نفرش ديك البلايصه ونتشكاو شوية بما طاب لينا الطواجين. البلاصة اللي باردة بما طاب لينا الطاجين الخوت، واحد شوية ونوض نطلعو عليه. وهذه هي الاجواء الخوت، شربوا مية. صراحة ملي جيت الخوت ما شربتش مية باردة، بقات فيا القرعة الاخرى الدراري اللي كنت بقات تبرد الماء، مشات لينا القفاله ديالها في الواد القناع. الله على غربي الله. العيشة الخوت والله شاهد، مشيت جمعت العود ومشيت.